هاو البسكوي وجد، والله لا جا هايل. درتلو glaçage. donc نقسم لكم ونوريكم كيفاش جا من داخل. ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حبيباتي رايحين نصنعوا un biscuit بال chocolat و la crème chantilly. هنايا عندي ال moule فيه 20، وانتم الا تكبروا ديروا تاع 24 ولا 26 ولا زيدوا البيض وزيدوا ثاني la quantité تاع الفرينة ونتاع السكر ونتاع الزيت. انا هنايا عندي قلت لكم 3 حبات تاع بيض، راح ندير بالمغرف. هنا راه عندي راح ندير 6 مغارف نتاع سكر، 1 2 3 4 5 6. درت مغارف normal، ما عمرتهمش بزاف باش ما تجينيش حلوة. يعني راح ندير الشيكولا. هنايا راه عندي كاس تاع شوكولا، انايا هذا الشوكولا ذوبتها في الحليب. انتم بغيتو تشروها واجدة من برا راهي تتباع، بغيتو تذوبوها، انايا ذوبتها في وسط الحليب. راح ندير كاس تاع شوكولا، راح ندير 6 مغارف تاع زيت، 1 عفوا 2 3 4 5 6 عفوا راح ندير 7. درت هنايا قلت لكم 3 حبات بيض، كاس نتاع حليب نتاع عفوا كاس تاع شوكولا ذوبتها في وسط الحليب، ودرت 6 مغارف نتاع سكر و6 مغارف نتاع زيت. راح نخلط الخليط. حنا هاني خلطت الخليط، راح نزيد الفرينة. هنا الفرينة راح ندير 7 مغارف، ندير 6 فرينة و1 كاكاو. راح قلت لكم ندير 6 فرينه، خاطر هنايا كون ما ديروش الكاكاو ديروا 7 فرينه، كون ديروا الكاكاو ديروا 6 فرينه و1 كاكاو. الفرينة اللي مغربلتها نزيد نغربلها، 1 2 3 4 5 6. درت قلت لكم 6 تاع فرينه، وإلا ما درتوش الكاكاو ديروا 7 فرينه. هنايا عندي paquet تاع la levure. وانتوما الكاكاو بغيتو ديروا الكاكاو بني، بغيتو ديروا الكاكاو اسود، انا راح ندير الكاكاو الاسود. هاني درت مغرف تاع كاكاو، قلت لكم 6 فرينه و1 كاكاو، وإلا ما درتوش الكاكاو ديروا 7 فرينه. درنا 3 حبات بيض، 6 مغارف سكر، 6 مغارف زيت، كاس تاع حليب بالشوكولا، 6 مغارف نتاع فرينه plus 1 نتاع كاكاو. وإلا قلت لكم ما ديروش الكاكاو ديروا 7 فرينه. راح ندير la vanille. راني شاعله الفرن على 180، راح ندخلها لمدة 25 دقيقة، وانتوما كل واحد على حساب الفرن نتاعه. هاني مغرف صغيرة نتاع vanille. ال moule فيه 20 centimètres de diamètre. راني درت له الزبدة ودرت له الفرينه. ولا اللي تخاف ال moule تاعها لا يغسل لا يلصق عفوا، دير ال papier cuisson من تحت. هال القوام تاع la pâte كي جا داير، يعني شوية liquide، راكم شفتوه. ندخلها، راني شاعله الفرن على 180، ندخلها لمدة 25. أنا في هذا ال moule دائما ندير 25 دقيقة، وكل واحد وعلى حسب الفرن نتاعه. هاو طاب البسكوي. هنا راح نوسيه شوية باش نسقيه. هنا راه عندي الشوكولا، راح نشمخه هنايا بالشوكولا ونخليه، ومن بعد نرجع لكم. نخلط la crème chantilly. هنايا راه عندي كاس الا ربع نتاع حليب بارد وكاس الا ربع نتاع crème chantilly. خلطت la crème chantilly، دوك نديرها فوق الكيكه. الكيكه راهي بردت. هنايا بغيت نقول لكم غير ملاحظه، انايا الكيكه كي درتها في ذاك ال moule تاع 20 سنتيمتر، وهنايا عاود خدت هذا ال moule اللي عندي بال cerceau كبير على ال moule الاول. هنايا قلعت غير ال cerceau ودرته على الكيكه باش كي ندير la crème تجيني نيشان. اللي عندها ال moule كيما هذا ترمي فيه، واللي ما عندهاش ترمي فيه هذاك normal، parce que باش كي تقلعيها ما تخسرلكش. هنايا يعني عاودت انايا درتها في ال plat ودرت لها غير هذاك ال cerceau راني زايرتو شوية. هنايا دوك ندير فوقها la crème ونديرها في الثلاجة تبرد، ونذوب ال glaçage تاع الشوكولا. هاي la crème بردت، هاي الشوكولا اللي مذوبتها. دوك ندير le glaçage تاع الشوكولا، نرجعها في الفريجيدير تبرد، ونرجع لكم في طبق التقديم ونقسم لكم منها ونوريكم كيفاش جات. هاو البسكوي وجد، والله لا جا هايل. درت له glaçage، دوك نقسم لكم ونوريكم كيفاش جا من الداخل. هاو ال biscuit crème chantilly ولا génoise بال chocolat، glaçage بال chocolat، والله لا جا هايل بنين. اللي اول مرة تشاهدوا الفيديو ديروا لي j'aime، ضغطوا على الجرس، والى الملتقى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام. هاي la crème، هاي la pâte la génoise، وهاو glaçage. هاكي جات شمختها بالشوكولا، والله لا جات bien imbibée.